لا راه تيبان بحال ال R1، تيبان بحال ال R1. هو ولد ال R1، ال R1 تزوج مع ال R6 وولدو هذا تكوبلاو وما يعطيونا هاد. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على 50 وهذا الشيء ديال الحملة واللعيبة، بخصوص ديك اللعيبة ديال الموتور 50 ما خصوش يفوت 50 كيلومتر في الساعة، كيحاولوا يطبقوا واحد القانون بالحذافير ديالو وداك الشيء، بعادين عليها حنا المطريه، ربما صراعات سياسية كيف ما كيقولوا بعض الناس اللي هما. ما تنساوش اخوتي ديك like راه مهمة في ال création de contenu باش كل مرة جديد مع البانديراس رايدر. Yo la famille، j'espère que vous allez bien. ال بانديراس رايدر معكم اليوم من مدينة مراكش. جينا باش نديرو test ride لواحد la moto très très spéciale كيف ما كنقولوا. اليوم معنا الياماها 125 ديال السي ياسير. تحياتي، ça va خي ياسير؟ هانيه، كلشي بخير؟ présenter لنا خويا la moto ديالك. 125 موديل 2013، كنت خديتها في l'âge ديال 15 عام، كنت 15 عام. permis A1. باقي صغير اخي. يتوب. صافي عشت معايا من ديك الساعة لدابا شحال، 2025. 2025. اثنين، ولكن قريبا غنبدلوها ان شاء الله. تبارك الله، الموتور اللي ضرب 10 مع مولاها اخوتي، دري شراه فاش كانت عنده 15 عام. ماشي سهلة اخي الصراحه، moto ضاربه اخي معاك الطريق كيف ما انا ضاربه معايا 600 RR. ال radiateur عنده refroidissement liquide كيف ما كاع les sportives. Suspension، عندنا suspension hydraulique. بالنسبة لل guidon حتى هو اخوتي فحال ديال les sportives، guidon مايل شويه، compteur تقريبا كيشبه ديال ال R6 وال R1 ياماها. الجلسة حتى هي بحال ديال ال R6، ما بعيداش بزاف، ولكن القلب والحجم ديال ياماها 125 R. خوتي هاد la moto standard، ما راكبين لها حتى شي حاجة ماشي ديالها ولا شي stage ولا شي لعيبة. Top speed ديالها شحال فايت لصقتي بها maximum؟ مؤخرا 135، ولكن في ايامات الاولى 140. D'accord، 140 في الايامات الاولى، مؤخرا ولا تتلصق ليه 135، ياك؟ 135 راه acceptable بالنسبة la moto اللي ضربه شحال، ضربه 10 سنين، راه تبارك الله 5 كيلومتر في 10 سنين عاديه. عندنا خوتي هنايا جوينطات زريقين اللي كيخرجوا معاها، فيها piquet عادي فحالها فحال كاع les sportives. يعني راه نفس les caractéristiques اللي كاينين في les sportives الكبار حتى هما كاينين في الياماها 125 كيف ما كتشوفوا اخوتي على عينيكم. دابا غادي نبداو test ride، ما تزابيوش، خليكم معنا. غادي نطلعوا فوق la moto ونشوفوا كيفاش كتجينا في الجلسة وفي السياقه كيف العاده. نبداو على بركة الله اخوتي، نطلعوا فوق la moto ديالنا. انا لابس l'équipement ديالي، داير ال casque ديالي ولابس السروال قندريسي. اول مرة كنسوق هاد السوقه ديال السروال القندريسي. كما كتشوفوا معايا اخوتي، طورو compteur كي afficher لينا الزيت، engine check، الضوء، سينيالات وال N. Les vitesses ما عرفتش واش كيطلعوا ولا ما كيطلعوش، انا غادي نجرب. ال niveau ديال ال carburant حتى هو كيطلع. Compteur اللي كي afficher لينا تقريبا كلشي. Tour minuteur عندنا من ال zéro حتى ل 12، normal، sportive صغيرة ولكن العدد ديال les tours فيها كبار، 125، 12 fois 1000 tours par minute، مخيرة مزيانه، تعطينا une puissance زوينه. نبداو على بركة الله اخوتي. قبل ما نديماري الموتور ونكسيري، الجلسة حاط رجلي مزيان. كما سمعتوا الدري دوز ال permis à l'âge de 15، يعني la taille ديالو ما كانتش كبيرة بزاف، تقريبا هذا الموتور كبر معاه. وكما كتعرفوا اخوتي على ال permis A1 تقدر تسوق به من فوق 50 حتى 125، و après عاد كتقدر تسوق 1600 بال permis A normal كيف ما اللي عندي انا اللي درت directement. انا ما درتش هاد ال parcours ديال A1 وعاد ال A من بعد. وقبل الناس اللي دوزو بيرميات ديال المطار قبل راه كانوا ثلاثه، كان واحد je pense واحد كيقولوا له AM وواحد كيقولوا له A1 A2. المهم داكشي مختلف شوية على هاد، mais وقيلا من 2006 لهنايا ولاو غير deux catégories. ما ندخلوش في ال détail ونكملوا test ride ديالنا. في الحلقات النظرية غادي نهضروا على هادشي. هاد la moto ما فيهاش l'ABS. عندنا des disques ديال ال freinage، نسيت ما هضرتش لكم عليهم قبيله. Des disques كيفراني و freinage عادي، يعني خاصك ترد البال فاش تجي تفراني، واخا الموتور موديل 2013 كي l'ABS ما كاينش. Les miroirs صغيورين، نحاول نسيس معاهم في السياقه، المهم كيبينوا شويه. نديماريو على بركة الله. بالنسبة la puissance اخوتي ديال la moto، puissance 15 ال horsepower، monocylindre، غي ال nombre ديال les tours عكس الماطر اللي كنسوقو قبل، واخا monocylindre ال nombre ديال les tours كبير، عندنا 12 ال tours fois 1000 par minute. غادي ناكسيليريو شوية على ال deuxième، troisième، فرانيو في les dos d'âne. شوفوا comportement ديالو في les dos d'âne. خصني ندوز première. الصراحة الدودانات مزيان خير، vu que راها sportive، ال poids ديالها مديستريبيي عادي فحالها فحال كاع les sportives R6، R1 ياماها. كتحس براسك بحال سايق شي R6 ولكن صغيوره، بنت ال R6 شكال. انا غادي ندور من هنا وعاد نخرج après. كما قلنا خوتي، ال puissance او ال horsepower اللي عندنا هو 15 horsepower. زيد، عليكم السلام، الله يحفظك. ها 125 اخويا. لا، راه تيبان بحال ال R1، تيبان بحال ال R1، هو هو ولد ال R1. ال R1 تزوج مع ال R6 ولدو هذا. ها ياما R 125 ولد ال R1 وال R6 تكوبلاو وما يعطيونا هاد. الله يحفظك، الله يسهل عليك اخويا غزال، بشويه، الله يحفظك. قال لك تيشبه ال R1. كما قلت لكم اخوتي، بحال شي وليد ديال ال R1 وال R6 من طبيعة الحال. الله يخلي ليه والديه. Alors دابا حنا في ال première. oui، ها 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 بانديراس رايدر. انت تدخل عندي انستغرام ومن تما دخل la chaîne. مرحبا اخي، تحياتي. هذا اللي كندير test ride، كنجرب هاد la moto. سير هاني، الله يحفظك يا ربي، امين اخويا الغزال، توب عليكم. نكملوا اخوتي test ride ديالنا من مدينة مراكش. غادي نطلقوا يدينا فوق la moto، نشوفوا ال maniabilité عادي، ال maniabilité ديال sportive اخوتي. ملي كتطلق يديك كتحس بالبوا زايد القدام. نديرو pas mort، نشوفوا الموتور. طلق يديك عادي، الموتور كيتصرف نفس ال comportement ديال sportif، غير هي خفيفه. وعلى فكره، بالنسبة للناس اللي باغيين يبداو بال sport، يعني من الاول باغيين يبداو بال sport، ها هي sportive على قد يديكم، ما كتسخنش، ما عندهاش مشكل ديال العموريه والصحام وهذا، يعني تقدر تكسبو وسط المدينه، والسياقه ديالو راها محنيه. هانتوما اخوتي، نفس ال position اللي عندي في ال CBR واللي كاينه في ال R6، اللي كاينه في GSX-R، تقريبا نفس الحاجة اخوتي. الا بغيتو تبداو بشي sportive صغيرة راه غتحسوا بنفس الحاجه، غير ال puissance اللي غادي تكون ناقصه شويه. Alors اخوتي، غادي نسرحوا واحد شي شويه، كسيريو la moto، زدنا لها quatrième باش تمشي منفسه. كما كتشوفوا ال sport ها نتوما، واخا موتور ضارب شوية غير كتصبر عليه، كتبدا تعطيه les tours كيجاوبك. grattage، freinage، دغيا تيفراني. زيد، اللهم بارك اخي، حفظك. freinage اخوتي هربان نقي مع البوا صد كدوس. grattage كتحس براسك بحال كتكراطي في ال MotoGP، دغيا كتحبس ليا الموتور. انا خوتي كنحاول نوريك شوية على la moto باش تشوفوا معايا. puissance هادي quatrième، tour في 6، 7، هنا كيبدا الموتور يتجهد اكثر من اللي كيكون في الاول. هادشي باش كنقول لكم sportive. عندها fonctionnement واحد، صغيرة كبيره، ديما كتخبي لك الجهد من هاد البلاصة للفوق. في الاول كتعطيك الجهد على قد الحال، من غير ال 1000 اللي cas exceptionnel في les sportives، هي الوحيدة تقريبا اللي كيكون فيها شوية ديال ال torque من الاول، كتكون تتقعد بك. Par contre les autres sportives حتى 600، من هنا حتى 6 ل 5 7 كاع تيكون الجهد على قد الحال، ماشي على قد الحال mais comparément لداكشي اللي بقى في الجهة الاخرى. الجلسة اخوتي كما قلنا تقدر تجلس سواء قصير طويل اللي بغيتي، ما عندكش المشكل. Freinage مخير، الموتور كما قلنا maniable، كتكحاز فين ما بغيتي، ما كاينش اللي كيقول لك لا وعلاش وكيفاش. الرويدات غاديين مع بعضياتهم، كتقول لهادي زيدي هنا، الاخرى كتبعها. او اللي بغى exercer الفيراجات هذا هو احسن موتور اللي تعلم به الفيراجات وانت مازال صغير و مازال ما كتحكمش في شي puissance اللي هي كبيره، واخا كاع تكون كبير. Mais الا بديتي من الصغر، هذا الموتور يعلمك بزاف ديال الدروس اللي ربما الا درتي roadster ولا درتي شي حاجة واخا كبيرة ما غتعلمهمش، زعما ما غتعلمهمش دغيا. علاش؟ حيت sportif déjà تيبان بحال هكا صعيب انك تمانية، يعني صعيب انك تكحاز ولا اي ما كاين الحريق في مراكش، صعيب انك تكحاز كما كنقولوا مقارنة بواحد la moto اللي كتساق هكا، كيبان شوية قاصح في الدوره. ولكن لا مانيتيه مزيان بهاد les caractéristiques، ثق بيا الا راك غتحكم في موتور مزيان، كتجمع رجليك هكا كتحرك الموتور فين ما حبيتي. هانتوما اخوتي la moto كتحكم فيها كيف ما بغيتي. ال différence اللي كاينه بين هادي وال sportive الكبيرة هو كيكون صعيب عليك اخوتي، صعيب عليكم انكم ديبلاسيو الموتور يمين يسار بطريقة سريعه، فهمتيني؟ هادشي هو اللي قلنا داك النهار، تيحتاج شوية ديال الممارسه. À part هادشي غنديرو الاعيب سحريه باش ندوزو. À part هادشي اخوتي ما عندكمش المشكل. شتي كي تيدوز اخوتي بين السيارات والحياة نقي. لا درتي les sixièmes هضره اخرى. انا بغيتش ندوزو sixième حيت غادي هنا وسط المدينه، السخونيه ما كطلع ما والو، يعني موتور ما كيافيشيش لك راه طالعه السخونيه ولا شي لعيبه. واخا من قبيلة حنا كنوقفوا في الفيروجات هانيه tranquille. ال consommation راه والو، بالنسبة لل consommation ديالو بين 2.5 3 الى وركتي عليه، 2.5% هي ال consommation العادية ديالو. الا كان كيفوتها عرف باللي الموتور راه فيه شي مشكل خاصو يتصلح. Mais 2.5 هي ال normal، يعني تقدر دير plein ديالك وتمشي حتى لاخر الدنيا عادي، بحال سايق شي 90 ولا شي. يعني الناس اللي كيفكروا في ال consommation ما تفكروش كاع مع هذا الموتور. و de plus اللي عجبني في هاد الياماها 125 هي واحد la moto اللي تقدر تعلم فيها دروس كبار mais بواحد la taille اللي هي صغيره. الموتور اخوتي ديال هاد الدري هذا اللي كنتيستي اليوم، تلاقيت معاه par hasard في الفيراجات ديال طريق اوريكا. كنت مسافر اخوتي في هذا العام هذا الى عقلتو فاش شعلات فيا العافيه. الدراري اللي كيتفرجوا فيا راه عاقلين على هذا الحدث هذا، الناس كيشوفوني ديما. وكنت كملت السفرية وهذا باش ما عطا الله، كانت تحرق ليا PC، تحرقوا ليا فلوس. المهم الحمد لله خرجت القضية بخير وعلى خير finalement، واي حاجة من الخير. المهم هو ما طراتش لنا شي حاجة اللي خايبة بزاف. قلت لكم مول هذا الموتور تلاقيت مع خوتي في هذيك السفريه، كنت غير غادي في الطريق. وتلاقينا، عطينا ال salut موطار لبعضياتنا، تسالمنا، وشفت الموتور عجبني. كان معايا واحد الدري كان كيقول لي: واش هادي R6؟ قلت له: لا، راه 125. تحياتي لهم حتى هما، الدراري اللي تحركوا معايا، الحسن وواحد الدريري مول السيم عبد العالي. تنشوفكم اخوتي من هذا الفيديو، ومازال نعاودوا شي تصافيره مجموعين في اقرب وقت. فالدري بقى كيقول لي: هادي واش R6؟ قلت لي: لا، هادي راه 125. قال لي: عاطيه العين، كتبان تبارك الله، يعني تتشوفها ما كتفرقش بينها بين ال R1 و R6. كما شفتوا، الدري اللي وقفني دابا بالطوموبيل كان كيسحب ليه حتى هو R1. فبالنسبه للناس اللي كيلعبوا على الشكل، هذا الموتور راه مخير، يعني في الديكور راه عاطي العين، يعني ماشي شي حاجة اللي غتحشمك ولا شي لعيبه. غتحطها وتقدر تلبس معاها l'équipement داكشي، تبان واعر ومخيره في ال puissance، يعني تخليك تعلم على خاطرك، ماشي ها انت نعم سيدي مبوكس ليا وشاد ليا موتور 1000 وكتمشي ليا بال 60 70. هذا تمشي به سيدي ب 60 70 وبخير، ما كاينش اللي يقول لك شي حاجه، tranquille راك عايش. دابا خوتي غادي نمشي نجرب البلاصة الثانيه. كيف ما كتشوفوا معايا في كاع les test rides، دائما كندير راسي بلاصة الناس اللي كيتفرجوا، واخا ما كيكونوش غيشريو الموتور، يعني كراكبين او مستعملين اللي غيركبوا مع السيد اللي غيشري موتور، وحتى هما كتعجبهم الهواية واخا ما كيسوقوش. باغيين يعرفوا ال deuxième place كيفاش كتجي في هاد la moto، الا باغيين يسافروا مع الشخص الاخر اللي غادي يملك نفس هاد la moto. فانا غادي نوصل حتى لعند الدراري ويسوق بيا الدري ونوصف لكم الشعور ديالي، واش انا مرتاح ولا ما مرتاحش في الجلسه. وكما كتعرفوا علينا اخوتي، راه اللي كاينه كنقولوها، ما كاينش الانحياز في ال test ride، وهاد الحاجة راه كيعرفوها الناس اللي متبعيني من شحال هادي. تحياتي لكم. Alors ما كاينش اخوتي فين نكسيري بزاف على la moto. l'accélérateur راه ديما كاينه، يعني الجهد راه وقت ما مشيتي وسرحتي راه غيكسيري الموتور. انا كنحاول نتيستي هذاك الشيء اللي غادي يكون عند الانسان في الاستعمال اليومي ديالو في الحياه، يعني ماشي ديما الواحد غادي يكون كيكسيري، mais plus غادي يدخل للزحام، غادي يشوف الموتور واش يتقل عليه، غادي يشوف الموتور واش يسخون، غادي يشوف ال freinage، غادي d'accord واش يقدر يديفي الموتور دغيا. هادشي هو اللي كنحاول انا نتيستي لكم في كاع المواطر اخوتي، باش هكا انا نقتصد عليكم انكم تمشيو تشريو شي حاجة اللي ما عجباكمش ولا ما موالماكمش، ولا حيت راه كاين اخوتي موتور اللي كيوالم واحد الشخص وما كيوالمش شخص اخر، وهذا الشيء راجع بزاف ديال الخلفيات، منهم خلفيات فيزيائية وخلفيات اللي هي فكريه. كل واحد والمؤهلات ديالو كيفاش دايرين. كاين اللي كيقدر على موتور كيجري، كاين اللي ما كيقدرش عليه، كاين اللي طويل، كاين اللي قصير، كاين اللي الحمد لله سيدي ربي خلق الاختلاف باش كل حاجة تكون في بلاصتها، وهذا الشيء راه نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على داكشي ديال الحملة ولا هذا، هاد la moto اخوتي، هاد النوع ديال هاد les motors ما كيكونش عليهم كاع زعما شي حمله اللي خايبة ولا شي حاجه. حتى فاش كاع يشدك البوليس راه كتعطيه الوريقات ديالك، عندك ال permis ديالك، موتور 125، داير l'assurance ديالك، داير casque ديالك، في امان الله وكتمشي بخير وعلى خير. الحملة مديوله للناس ديال 50 وفما قل، وكيحاولوا يطبقوا واحد القانون بالحذافير ديالو ان الموتور اللي تحت 50 ما خصوش يفوت السرعة ديال 50 كيلومتر في الساعه. هادشي وقيله خوتي خاصني ندير ليه شي حلقة بوحدي. ما تنساوش اخوتي ديك like، راه مهمة في ال création de contenu، باش كل مرة جديد مع البانديراس رايدر وكل مرة نجيبوا حاجة جديده. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على 50 وهادشي ديال الحملة والعيبات، راه الحلقة الجاية غادي تكون جل الهضرة عليها في اطار هذا الموضوع، يعني prochainement غادي ندير شي حلقة. بخصوص ديك اللعيبة ديال الموتور 50 ما خصوش يفوت 50 كيلومتر في الساعه. كيحاولوا يطبقوا واحد القانون بالحذافير ديالو وداكشي. كاينين في هذاك الاطار حتى شي صراعات اللي هي بعادين عليها حنا الماطريه، ربما صراعات سياسية كيف ما كيقولوا بعض الناس اللي هما داخلين لهذا المجال هذا. mais صراحة داك الشيء انا بعيد عليه. انا التحليل اللي غندير هو تحليل منطقي قانوني وعنده علاقة directe بالدراجه الناريه. وما نساوش اخوتي ديك like باش الحلقة الجاية نهضر لكم على داك الشيء en plein détail. و نتوما هكا كتموتيفيوني وكنعرفكم بلي باغيين اخوتي ندير لكم شي حاجة ما احسن في كل مره. حيتاش شحال من مرة اخوتي كنبقى نذكر بهذه القضية ديال like like like، والجمهور ما كيعرفش ربما بالقيمة ديالها بالنسبة لصانع المحتوى. like راه واحد الحاجة اللي كتخلي صانع المحتوى ديالك اللي كيعجبك يطلع هو اللي يبان، وماشي التفاهة والتخربيق اللي كاين في السوشيال ميديا. فملي ما كتكونش انت كدير like لصانع المحتوى اللي كيعجبك وكتحس بان داكشي اللي كيقولو راه نابع من القلب وكيصلح لشي حاجه، يعني كيعاون في شي لعيبة في المجتمع، راه كيطلع التخربيق اخوتي وكنجيو وكنتشكاو من بعد من التفاهه. انا وريتكم دابا منين كتجي التفاهه، وما كنهضرش غير على راسي، يعني like راه كنهضر على صانع محتوى اخر الا كان كيعجبك، d'accord؟ باش ما يجيوش شي وحدين يقولوا لي لا انت تتهضر هكا باش دير ولا. انا كنقول الواقع، و après انت عندك العقل ديالك وزعما تقدر تاخذ le choix، راك تبارك الله كبير، majeur et vacciné. alors اخوتي، الحصة الجاية كما قلنا غادي نهضر لكم على هاد المشاكل هادو اللي كاينين في 50 والاجهزة ديال العبير والتجاوزات اللي je pense pas ان الامن هو اللي كيديرها. الامن راه كتجيه مذكرات وكيطبق القانون كما انزل. ربما الناس اللي كيمارسوا السياسة او كيديروا تشريع القوانين هما الناس اللي مسؤولين في بحال هاد الاخطاء هادو. الامن كيف ما كتعرفوا اخوتي راه كيطبق غير داكشي اللي كيجي في هاد القوانين. والحصه الجاية راه غنهضر على هادشي مزيان، وما تنظنش واش الهضرة ديالي تقدر تعجب بزاف ديال الناس، ولكن انا غادي نقولها كيف ما بغات تكون. كما كتعرفوا عليا، انا راه كنقول اللي كاين، ما كنتخبى مور حتى شي حاجه، غير ما كنبغيش نبعد على ال contenu ديالي عاوتاني، ما كنبغيش نهضر في شي حاجة اللي هي بعيدة عليا ولا هذا. كنحاول نبقى ديما في داكشي اللي كندير باش نتوما اللي كتفرجوا فيا تبقاو دائما satisfaits على داكشي اللي جيتو على ودو. وكما قلت لكم اخوتي، باش تموتيفيوني ندير فيديوهات بحال هكا، ما تنساوش اخوتي like، وانا معاكم دائما. البانديراس رايدر يحبكم. بقات لينا دابا اخوتي في ال test ride نجربوا البلاصة الثانيه. غادي انا نركب مع دري مول الموتور باش نشوفوا السياقه ديال هاد الدبابة من الوراء كيفاش كتجي. ما عرفتش فين حطيت الدراري، غير هنايا. اينكم يا اصدقائي؟ اينكم؟ صافي. ركبه ديال normal دابا. لابس ال casque ديالك؟ اييه. ناضي clean. اش من casque هذا؟ هذا. ها ستوديو ولا شنو؟ ستيدوس ها؟ ديال الهنود. ديال المهم حامي الراس. صافي ناضي. خوتي، دابا نركبوا مع ياسير باش نشوفوا البلاصة الثانية كيفاش كتجينا. عندك دير بيه شي سوكان صعيب ولا شي لعيب، غير بشوية عليك. alors اخوتي، دابا كما كتشوفوا معايا هذه هي الركبة ديال البلاصة الثانيه. كتحس براسك مرتاح بخير، تقدر تجلس وتشد الصديق ولا الصديقة ديالك بيديك من هنايا عادي، غير ما تشدش بنادم هاد الشدة هادي. كاين شي وحدين كيركبوا معاك وكيشدوك هكا، هادو ما فاهمينش بلي يقدروا يقتلوك ويقدروا يقتلوا راسهم. هكا راه ما كيشدوش الناس، راه هكا تقدر تميل السائق انه يطيح الموطور، يقتلك بنادم الا بقى شادك هكا. خصوصا الا كان كيتخلع ولا شي حاجه، شاف شي حاجة ودار لك هاد القضية لا ينصح بها. هكا plan كنخشي ديما يديا لتحت. خوتي، ما نكذبش عليكم، الجلسة دايرة بحال الجلسة ديال sportif العادية اللي كتعرفوا، 600، 1000، نفس الحاجه، غير هادي ما كتكسيريش بحال les autres motos. يعني اللي غادي يجلس اللور، باش نجيكم من الاخر، صعيب عليه يسافر، غادي يطيب، غادي يطيب، vraiment غادي يطيب. الصراحة الركبة كضر في المشيميشه اللور. بالنسبة اللي غيركب اللور، غادي تضروا اللعيبه، ياك؟ اه، الصراحة ما عمرك ركبتي اللور، خاصك تركب اللور باش تجرب. هذا الموتور ماشي ديال السفر جوج بلايص، هذا الموتور خاصك تسافر به solamente. الا سافرتي البلاصة الثانية غادي تعذبك، vraiment غادي تعذبك. بالنسبة ل deux places راه كيكسيري، ال puissance ما كتختلفش بزاف بين ال monoplace و two places. هو هادشي اللي كتعرفوا اخوتي على الصناعة اليابانية الياماها، اللهم بارك. هادشي اخوتي باش زوينة الصناعة اليابانيه، واخا كتكون deux places ما كتحسش بالفرق بزاف. par contre les autres motos، واخا ما كاينه كاع كبر من هادي، 150 ولا 200، الا ما كانش شي مصنع اللي هو واعر فكتحس بواحد النقص او الفرق في ال puissance منين كتركب جوج ديال البلايص في واحد الموتور اللي هو معتدل في ال puissance ديالو. و deux places ما كاين لا سخونيه لا والو، ياك ياسير؟ ما كاين لا سخونيه لا حتى حاجه. عمرك شي سخونيه تما؟ ها مرة في الطلعة. شي مرة في الطلعه، ولكن تلقى كاين الزحام، عادي، normal، هذيك كتخدم الفرفاره، هادي très très normal في les sportifs. mais احنا deux places غاديين tranquille، ما كاين لا سخونيه لا والو، واخا الماكينة صغيره، موطور راه كيبرد. alors اخوتي، من مدينة مراكش مع ياسير كنقول لكم j'espère que vous allez bien. El Banderas Rider vous aime énormément la famille. وما تنساوش ديك ال like اخوتي باش كل مرة الجديد جديد جديد. je vous aime. والحلقة الجاية غادي نهضر لكم على الموضوع ديال 50، peut-être que تكون شي حلقة ديال test ride au même temps منين سالي ن discuter على المشاكل ديال 50 والحمله والامن وداكشي اللي كاين دابا في المغرب. sinon راه غادي نخصص حلقة خاصه، وهذا الشيء تقدروا تموتيفيوني به بديك like باش الفيديو يتحط في اقرب وقت ممكن. J'espère que vous allez bien. El Banderas Rider vous aime énormément. وتهلاو.